نعاودوها rapidement لهنايا. قلنا باللي DevOps واش هو؟ هو un mot فيه زوج تاع les mots، فيه développement، opération. علاش جا هاد le mindset ولا هاد la culture؟ جات باش تقلع الحواجز اللي كاين بين l'équipe de développement و l'équipe اللي غادي تخدم واش خرجوا les développeurs، OK؟ لاخاطش toujours عندهم un problème. تحكم un développeur développa une application في اللابتوب تاعو ولا في ال desktop تاعو، تخدم عنده normal ب l'environnement هذاك اللي يخدم فيه، mais المشكل انه كي يكملها ويديبلواي ويكومبيليها ويخرج الكود وداك يروح يديبلوايها في جهة واحدة اخرى عند ال prod ما تخدمش. يصرى هذا ال problème نتاع انه نتايا ما راكش تعرف développer، والاخر يقول له ما تعرفش administrer. Alors هنايا كاش خمو انهم يحوسوا اوتوماتيزو هاد l'opération، ما يحوسوش ي convaincre le développeur باش يديفلوبي مليح ولا l'administrateur باش ما يدخلوش في هاد le conflit. يفهموه باللي يا ودي نتوما بيناتكم لازم تحكيو، و la communication هي la base نتاع ال DevOps، لازم تحكيو باش نخرجوا le problème وين راه exactement، ما تروحش غير ترمي la balle من عندك عند l'autre côté. وقلنا باللي في les sociétés الكبار عندهم un troisième acteur اللي يجي من ال développement، ما تروحش لل prod direct، تروح لل test، وال test كاين test spécial quality assurance اللي يشوفوا vraiment est-ce que مثلا l'application تيوتيليزي la mémoire مليح، تيوتيليزي les ressources تاعها مليح et tout، هادو تريبوندي le temps de réponse تاعها مليح، كامل هادو داخلين. ثاني un troisième acteur اللي لازم يكون عنده هاد le mindset نتاع DevOps. تسمى DevOps كيما حكيت لكم قبيلات، كاين actuellement même des postes يقولوا ingénieur DevOps. انا شخصيا ما نامنش بهذا le poste puisque poste عام بزاف، لاخاطش DevOps ماشي technologie، c'est un mindset، c'est une culture، mais لا غالب le poste existe. هذاك بالك الغرض منه انه واحد يكون يعرف des outils DevOps اللي يخليو الناس يابليكيو la culture DevOps l'environnement نتاعهم. قلنا باللي واحد كي appliquer هذا ال mindset غادي يدير بزاف صوالح. Déjà l'efficacité غادي تزيد puisque هذاك ال va-et-vient و les questions وتكسر الراس بين باش تروح application من ال test ولا من ال développement لل prod ينقص، puisque le test اللي راح يصرى، ال passage من ال développement لل prod ما ينترفينيش فيه بنادم، راح يكون اوتوماتيك. في هذه الحالة نتايا خرجت منها تما، ما حتى واحد ما راح يرمي اللوم لا على ال développeur ولا على l'opération. حاجة اخرى c'est que les erreurs وهادو غادي يديتيكتاو aussi des outils، تما كاع ال processus كلشي غادي تautomatisa. هاد ال processus كي تautomatisa نقولوا باللي السيد راه عنده un mindset DevOps، c'est-à-dire غادي éliminer le maximum possible l'interaction تاع l'être humain في الحكاية. Alors la performance généralement تاع les applications تزيد. علاش؟ Puisque le test ما راحش يكون un test global، راح يكون un test unitaire اللي ندار pas à pas، وين نحكيو فيه هنا على l'agilité، تسمى نخدموا حاجة ونفاليديوها ونزيدو نتمشاو ونولوا les clients ولا اللي عطاك cahier des charges تخدم معاه، ainsi de suite. الحاجة الزوجة ثاني اللي كاينه اللي تعطينا ال bénéfice نتاع ال DevOps هو انه اذا بان problème، le temps de résolution تاع هذاك ال problème ينقص بزاف. علاش؟ Puisque نقدروا نروحوا l'erreur rapidement. علاش؟ Puisque اللي détecta l'erreur il utilise des outils، وهذوك les outils de monitoring اللي تيوتيليزيوهم هما اللي رايحين يخليوكم تروحوا exactement l'erreur وين راهي، que ce soit à travers le débogage اللي غادي يديرها développeur ولا اللي غادي ديرها l'application automatiquement. تما هنا les bénéfices تاع DevOps ما يتحصروش. هذا le schéma اللي راهو قدامكم il est beaucoup plus orienté business، d'accord؟ Orienté business، واش غادي نربحو كي نابليكيو le mindset DevOps. Alors هنا كي نحكيو DevOps قلنا كاينه une partie opération وكاين une partie développement. وش هما les parties اللي متخصصة ب l'équipe développement و l'équipe opération. Alors كي نحكيو على ال planning ولا ال conception ولا la préparation تاع ال logiciel et tout، هنا رحنا côté développement، c'est la phase الاولى déjà généralement، spécification de besoin وكذا. منا هذا cours تاع génie logiciel، جماعة اللي يعرفوا génie logiciel، هذا cours تاع génie logiciel. الله غالب احنا ما قريناش كيما هكا، احنا قريناه بحاجة واحدة اخرى، حتى ما حبيناش كاع. mais هكذا تعرف باللي باش توصل للكود يكون كود مليح، لازم واحد يكون عنده un ingénieur de conception مريقل. ingénieur de conception ما راحش يدير الكود، هو يخرج les spécifications، يخرج حاجة من ال monde réel يوصلها ل langage نتاع les informaticiens، d'accord، que ce soit à travers des langages modélisation ولا par exemple تعطيني des diagrammes UML، تعطيهم développeur ويدبر راسه، يخرج les schémas base de données، يخرج كل شيء، بصح ما يقدرش يروح يعرف ال problème من عند client directement. من بعد une fois تصرى la conception، نروحوا l'étape الزوجة اللي هي الكود، راه يكودي بال langage اللي يحب، هنايا purement développement. من بعد يدير le build تاعو باش يشوف les ال compilation ولا من بعد يكمل هو. كاين généralement اللي يديروا test هما، وكاين اللي يفوت équipe تاع test. هي généralement كي تيستي انت و développer انت ما عندها aucun sens، الرشام حميده ولا عاب حميده، ما عندها حتى معنى. normalement تديها لواحد ما عنده لا علاقة بواش راك دير، هو يقدر ب l'application كيما راهي تيستيها ويخرج لك les problèmes اللي فيها باش نعاودو ندورو غير فماك. بالك غلطه في conception، بالك غلطه في حاجة واحدة اخرى، ما نخلوهاش تروح لل prod. Alors كي test تمشى، هنا نحكيو على ال release، على la version تاع l'application اللي خرجت، d'accord، هذيك l'application اللي راح تروح لجماعة ال opération اللي هما رايحين l'admin système اللي رايح واش يدير؟ رايح يديبلوايه، d'accord. l'étape اللي مورا release، كي وصلتني ال logiciel غادي نديبلوايها، وكي نديبلوايها من بعد تولي utilisable، c'est opéré، تولي الناس يخدموا بها. بصح حنايا المشكل اللي عندنا حنا ثاني في الجزائر بزاف، مادامها راها تخدم ما تخربش فيها، هذا مشكل. و en plus ما تحوش عليها كامل. علاش؟ parce que هنا عندنا une partie هذه اللي حنا نيجليجيوها بزاف. هذه شاي كاين deux parties نيجليجيوهم، ال test وال monitor ولا le plan description اللي بها تروح للكود. الناس تبغي تروح تكودي direct. هنايا تشوف باللي بزاف اللي يقول لك انا est-ce que باش نتعلم la programmation لازم نقرا l'informatique؟ ça dépend واش راح programme. اذا راك رايح تروح في équipe هي rodée déjà، هي تقول لك واش دير برك، تعطيك تقول لك voilà code هذا جيبها لي، ما غاديش تنغبن انت. بصح اذا انت يجيك واحد concepteur هو اللي دار la conception ومد لك des diagrammes ولا مد انت ما تعرفش même pas شنو هما هادو، كيش غادي تكودي؟ impossible، impossible غادي تكودي. تبا هنايا c'est tout dépend ال code اللي غادي تخدمه. كي تكون تخدم في des sociétés كبار مستحيل، وكان ما تكونش فوت ب les fondamentaux تاع l'informatique عمرك ولا تروح تكودي. كاين conception، كاين test de conception، كاين les diagrammes اللي يخرجوا منهم تخرج la base de données automatiquement، ومن بعد عاد نبديو نكودي. ما ننساوش حاجة مهمة بزاف لهنايا، c'est que لهنايا généralement هنا نانتيغريو la sécurité. في chaque étape نحكيو على sécurité، sécurité تاع ال code، sécurité تاع في ال test، sécurité في ال release، sécurité في ال déploiement، sécurité كي نكونوا نخدموا، sécurité كي مونيتوري. علاش قلت لكم البارح sécurité عالم؟ وين راك رايح انت تخدم sécurité في هذا la boucle اللي راهي قدامكم، وين رايح راك تخدم؟ impossible. Alors ça y est، تفاهمنا دروك؟ ما كاش des questions؟ انا غير باش نعرفوا باللي اذا ما تعرفش هاد les concepts ما تحكيش DevOps. تما كي نحكيو DevOps لازم تكون vraiment informaticien. informaticien مش معناتها واحد قرا في la fac ودا. كاين ناس راهم يقراو يتبعوا les cours، يدير les cours de conception وحده ويدير la conception، يدير كل شيء ويقدر يديفلوبي ويروح بعيد. غير باش وش هو ما نزابيوش les étapes. Alors, best practice, كي نحكيو DevOps واش هما les best practices عندكم؟ قلنا باللي هنايا زدنا troisième acteur اللي هو quality assurance. هذا احنا ما عندنا général, d'accord؟ احنا من développement نفوتو ال operation. راك تشوفوا لهنايا واش automated provisioning. واش معناتها؟ معناتها من ال développement, من ال Git, سيدي pushي ال code تاعو في ال Git, كي pushي في ال Git يروح لل prod automatiquement. هاد l'opération لهنايا ما تنداج وكان مول الكود ما يخدمش sur les normes, d'accord؟ L'automatisation لازم تسوفغاردي les versions تاعك, دير du versionning, تيستي. هذا غير في الكود نتاعك. لازم يكون عندك déjà كي ما تخدمش ب Git ما نقدروش نحكيو على DevOps. تقعد تبعث لي الكود تاعك ب ZIP وخدوه نقول لك واش version هذه, ماكش عارف même pas. هاد الصوالح لازم ينداروا ب un outil de provisioning. Alors كي نحكيو ولا هنايا دروك même جماعة l'opération ما يولوش يخدموا ال code directement. Actuellement الناس راهي développer في les conteneurs. تما انت كي يخرج ال code, ال code يفوت conteneur. تما نتايا en tant que operation ولا en tant que admin système, tu vas gérer une image beaucoup plus. واش خدمتك؟ تولي تجيري l'image, patcher en cas يصرا كاش modification واللي تصرا automatique, ال déploiement تاع l'environnement يصرا اوتوماتيك كيما شفنا البارح ب Ansible ولا تيوتيليزي des scripts. عندك des procédures de rollback ثاني automatisées. تسمى معناتها انت l'erreur مستحيل تطيح فيها غير كان انت حبيت تروح لها. و le plus avantage, c'est que لهنايا l'opération وين تفوت développement يروح ال quality assurance وال operation يروح يمد لل développement واش خرج comme problème. هذا ما يروحش quality assurance, يقول يروح جماعة développement يقول لهم باللي عندنا problème لازم تخدموا لنا عليه. وهما كي يكملوه جماعة ال qualité يروحوا يخدموا ثاني, يديروا les tests نتاعهم et tout pour décider est-ce que تعاود تولي ال développement ولا تجي. راك تشوفوا بلي toujours كاين aller-retour. قادر l'opération تبدي هنا, normalement cercle يبدي في ال développement, يروح لل qualité ويروح من بعد يجي operation. قلت لكم احنا généralement عندنا directement هكذا من développement, operation والطحين بيناتهم, حتى ال test يندار غير في ال développement. في ال quality assurance نقصوا شوية ال communication بين développement, operation, وتكون toujours les feedbacks اللي عندنا يكونوا هما اللي يخليونا نزيدوا. Alors جماعة ال qualité يخدموا ب des tests ولا les outils تاني de test, soit ب scripting, soit ب provisioning, tout ça تاني en utilisant des outils. تسمى بنادم ما يقولش يخلط وحده. كي يودي يخلط وحده toujours يطيح في l'erreur, وهذيك l'erreur قادر دير dégâts واحد اخرين. Alors هادو ال best practices كي نحكيو على ال DevOps. Alors ها هو ال DevOps. انا واش كنت نقول لكم قبيلة؟ كنت نقول لكم باللي واحد كي يقول لكم ingénieur DevOps, انا pour moi سيد راهو مريض, خاطش ingénieur DevOps معناتها يعرف كاع هادو. انا مانيش عارف انتم est-ce que تعرفوا شوية من هادو ولا ما تعرفوش, mais كل جهة وش فيها. كي تمشي انت هنا par exemple déploiement, حنا واش شفنا البارح؟ شفنا Ansible, بصح ما كاينش غير Ansible, كاين Puppet, كاين شيف, كاين Rackspace في ال cloud, كاين deploy, كاين بزاف, كاين release, كاين بزاف les outils وكل واحد واش يخدم. تما انت لازم تكولابوري باش تعرف. انا قال انا في ال déploiement utiliser outil, انا اتفقت باللي ندي هنايا Ansible, c'est bon. HashiCorp يخدموا ب Terraform, d'accord؟ كيما cloud platform عندهم ثاني les outils d'automatisation تاعهم وال déploiement تاعهم. من بعد operation, généralement معناتها la supervision. La supervision باش تندار, قادر تندار par exemple ب Zabbix, قادر تندار ب Nagios, قادر تندار Blink. Splunk par exemple utilisé un ingénieur de sécurité, alors qu'un Zabbix ولا Nagios, c'est des outils de monitoring اللي utilisé des admin système عاديين. انا في هذه الحكاية هنا نحب beaucoup plus Nagios. Splunk راهو داير حاله. اللي حاب هنايا و même temps راني نعطيكم des roadmaps اللي حابين يروحوا في هذا ال domaine، Zabbix ولا كاين هذا حكاية كبيرة بزاف، Dynatrace. Dynatrace, c'est Dynamic Trace, c'est un outil de monitoring basé على l'intelligence artificielle، حاجة كبيره. انا شفت les démonstrations تاعو، c'est كارثه، un outil كارثة par rapport Nagios و Zabbix، هرب بزاف. صافية Splunk. نجيو نحكيو هنا، راكي قلتي SIEM. SIEM، admin système ما يعرفش même pas واش هو، بصح كان تروح عند admin sécurité تقول له SIEM، راه عارف باللي c'est un outil de gestion de sécurité, les événements de sécurité. و Splunk كي نحكيو مع واحد يخدم في sécurité نقولوا له un SIEM، بصح كي نخدم مع un administrateur système نقول له c'est un outil de monitoring. تسمى هاي علاش يقول لك، راكم تشوفوا هنا real time communication. real time communication راهي هنايا مكتوبه. شو معناتها؟ معناتها لازم انت كي تحكي مع السيد لازم تحكي بال langage نتاعو، ماشي هو يخدم sécurité وانت تقول له monitoring. هو pour lui Splunk c'est un SIEM اللي يدير به les événements sécurité et tout وي programmer به des trucs، alors كنت تقول له انا monitorer به وهو يدير les deux. تسمى انا en tant qu'admin système قادر utiliser في حاجة و utiliser un admin sécurité بحاجة وحده اخرى. انا عندنا monitoring واش يعتمد على les fichiers logging ديال l'application؟ Oui, LTS. هنايا ال monitoring ça dépend على l'outil de monitoring نتاعك، صاي. خاطر كي نحكيو monitoring généralement نحكيو على serveur de log، تما لازم يكون عندك un serveur de log، OK، serveur de log. وهنا كي يكون عندك un serveur de log، d'accord، كي يكون عندك un serveur de log واش يدير؟ يقعد يقرا les fichiers log هادوك ومنهم يخرج لك صوالح اللي فيهم des louches ولا. Alors هنايا غادي répondre لمحمد على اوزي على السؤال تاعه كيفاش utiliser monitoring في l'IA، c'est que ما يروحش utiliser غير هذوك les données brutes اللي لقاهم في les fichiers log، يدير un apprentissage باش يدير la prévention على les problèmes، c'est-à-dire يقدر يعرف problème قبل لا يصرى ويقدر يخرج لك un événement اللي قادر يصرى قبل لا غادي يصرى. هادو c'est les outils monitoring اللي راهم هاربين بزاف كيما Dynatrace. انا نعرف Dynatrace، شفتو وتوشيتها شوية mais ما خدمتش به بزاف، شفتو déployé sur des trucs هاربين بزاف. C'est-à-dire نعطيكم غير exemple dans un environnement conteneur، conteneur جاي في machine virtuelle، machine virtuelle جاية في machine physique، وال conteneur داخل في application. Dynatrace تدخل بينات هادو، تروح directement l'application تخرج لك des données par rapport le conteneur، ما تقولكش غير وين راهو exactement le problème، حتى le conteneur تعطيه لك بال ID بكل شيء avec un apprentissage اللي من بعد يقول لك هذا ال problème il risque d'être من بعد déployé في ال conteneur هذا وال conteneur هذا وال conteneur هذا. حكاية عجب. باك تشوفوا هذا ingénieur DevOps، واش انت ingénieur DevOps باش تعرف هذوكمش؟ والله ماك عارفهم، نحلف هذه على رقبتي انا. Alors هنايا راك شفتوا جينا نحكيو غير على ال monitoring، حصلنا غير في la partie operate. هذه la partie operate، كي حكينا operation، operation اصلا ما غاديش يكون فيها غير admin système، غادي يكون فيها admin système، admin storage، admin sécurité، admin monitoring يخدم غير monitoring، admin infra. ثم كل واحد و les outils اللي رايح utiliser. Alors من بعد واش نجيو؟ نجيو ل côté. Intégration. في ال build هنايا ما راحش نحكي بزاف parce que ماشي ال domaine تاعي، بصح نعرف شوية عليه، مانيش امي في هذا ال domaine، بصح الناس راهي تخدم دركا ب GitHub ولا يديفلوبي في GitLab ولا يخدم Git وحده ولا هذا، باش le build من بعد كي يصرى يدخل directement des outils de code اللي هما يخليوكم automatiquement تجينيريو le code à partir de données ولا à partir de repo اللي عطيتو له نتايا في ال Git. تما غير تعطيه الكود هو يروح يدير compilation. خلينا نهضروا بال langage المفهوم عامة، build c'est un mot beaucoup plus génération des artefacts. هذا un mot purement développement LTS، هذا c'est un mot purement développement، les développeurs يعرفوه. صح، واحد اللي عنده ثقافة عامة على ال développement نحكيو compilation ولا c'est avant d'être قبل ما يتاكسبوات. Alors نحكي على حاجة واحدة اخرى. كي نجيو نحكيو ولا هنايا في côté plan، الناس كاش تكومونيكي باش يوجدوا la spécification قبل لا يخدموا بها، utiliser généralement les outils de collaboration. كاين اللي يخدموا ب Trello، كاين اللي يخدموا ب Office، كاين اللي يخدموا ب Google Apps، كاين اللي يخدموا، كل واحد و les outils اللي يقدر يخدم بهم باش يسهل على روحه ال communication. كاين اللي يخدموا par exemple actuellement le plus utilisé c'est Slack، les développeurs يخدموا بزاف ب Slack، وحتى في les admins système راهم يخدموا بزاف دروكا في Slack في ال communication بيناتهم، d'accord. L'intégration، باش يندار l'intégration automatique، الناس اللي ما انا نعرف beaucoup plus Jenkins، d'accord. من بعد هنايا غادي ندير لكم كاينه واحدة اخرى موراها سهله، ما ماشي هذه تاع موراها، خليونا في هذه. Jenkins c'est يديروا به les tests، يديروا به déploiement، يقدروا يخدموا بزاف به صوالح. انا مانيش développeur، ما نقدرش نعطيكم غير نظره عليه. اللي utilisé beaucoup plus في l'intégration CI/CD، الناس اللي تخدم continuous intégration، continuous déploiement ولا développement، اللي هنايا يخدموا côté Jenkins. كاين جانكيز وكاين CircleCI، هادو زوج انا شوية عندي عليهم نظره. Split تانيك، les autres aucune idée، d'accord، aucune idée. تما درك كل جهه، كل phase في ال DevOps اللي شفناها لهنايا، هذه لهنايا، تما كل جهة هنا عندها les outils تاعها. تما انت من بعد les postes اللي رانا نشوفوهم دروكي دا كيمد لك des outils اللي هنا وهنا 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 وهنا، وخاصة ingénieur يدير هاد الصوالح. ما كاش من هذا، كاش من هذا. ce qui اللي دار la spécification تاع ال poste ماش عارف اش راه يدير، خاطش ما خاصكش couteau suisse هنايا. هذه هنايا جبل، هذه هنا جبل، هذه كو ما بالك واحد في ال build، واحد في الكود، واحد. تما لازم تعرف واش l'outil. تما انت هنايا كي تحكي DevOps وانت développeur ماشي كيما DevOps وانت admin système، ماشي كيما انت كيما دروكا كاين même paradigme جديد DevSecOps، d'accord، c'est DevOps في ال sécurité حكاية كاع واحدة اخرى. كل واحد دروك ولات، عاش قلت لكم، ولات culture تتابليكا على كل واحد واش حاب يدير فيها. درك نجيو يقول لي واحد بصح انا en tant qu'administrateur système كاش نخدم به، d'accord، انا ماشي développeur، علاش نخدم ب Git؟ ماشي développeur بصح les fichiers de configuration تاع les systèmes تقدر تحطهم في Git. هذه وحده. هاي انا وش هو؟ انا كي نديفلوبي معناتها انا قادر نديفلوبي un script اللي ندير به des tâches ومن بعد نتاستيه عندي ونخرجه، من بعد ندير له build ونقدر نبعته ال opération sous forme RPM ولا exécutable، ما نعطيش script directement. Alors هذه généralement خدمة اللي تندار يوميا، راك دير وعندك un environnement de test تخدم عليه. من بعد هذه الحكاية تفوت l'infra. بصح la fréquence de travail اللي كاينين هنا باش développa وتروح تخدم وتحطها في ال production ماشي تندار. Modification générale في production تصرا بالك في الشهر، ما نقدروش modifier كل 15 jours في ال prod. Pour cette raison نعطيكم مثال، الناس اللي تروح واحد يقول لك انا نخدم ب Linux، ما نخدمش par exemple نخدم ب Red Hat، ما نخدمش ب Fedora. علاش ما نخدمش Fedora؟ Fedora كل 6 شهور كاين version ولا علاقة مع الاولى. Des fois entreprise ما تقدرش تبدل في 6 شهور كل شيء، مستحيل. Pour cette raison تلقى نتايا عند Red Hat stabilité نتاع 10 سنين sur la même version، تما t'es capable تقعد 4 سنين وعندك ت supporter. بصح ال release Fedora خطرات ثلاثة يفوتوك عام ونص تولي ماهيش supportée. Alors هنايا نتايا par exemple en tant que développeur système ou plutôt admin système لازم utiliser Git باش ن stocker les scripts نتاعي، باش ن stocker les fichiers de configuration نتاعي، ومن بعد باش نحب ن déployer هم لهنايا ثاني ن déployer هم ب Git، ما نوليش ن utiliser حاجة واحدة اخرى. وهذا ال processus اللي نديره قادر انا je suis capable نديرها ثاني بجانكين. تما شوف انت واش راك حاب دير، واش من outil DevOps راح ديرة هنايا باش يسهل عليك. Alors هنا درت لكم un récap نتاع le plus utilisé actuellement في ال marché، c'est-à-dire كي نحكيو في ال développement الناس un développeur لازم يكون يعرف Git Split ولا يعرف par exemple Bitbucket. هادو اذا انت développeur وما تعرفش هادو، راجع اوراقك يا صديقي، راجع اوراقك وعاود ولي تقرا في الجامع، خاطرش هذا un prérequis. ماشي معناتها تطير في Java ولا تطير Python ولا تطير Node.js ولا c'est bon، معناتها ça y est انت راك تعرف. انت تطير وما تعرفش ت manipuler Git، معناتها نزيدو دوك غير بشوية نوصلو رانيا ال côté Docker. في les tests les plus utilisés هما Jenkins و Maven. Maven اللي ما خفت روحي نكذب، يخدموا به بزاف جماعة اللي يخدموا ب Java. الا كاين des développeurs هنايا صحوا لي، normalement Maven يخدموا به بزاف جماعة نتاع Java. في ال déploiement راك تشوفوا test وال déploiement نخدموا toujours تاني هنايا ب Jenkins. Côté monitoring، هادو les outils de monitoring اللي راهم كاينين le plus، هذا كيما Qualys، هذا c'est beaucoup plus sécurité. جماعة ال sécurité هنا راه على بالهم شحال نهضر لهنا. Nagios c'est monitoring tout court، d'accord. نجيو ال configuration وال management. ال configuration وال management هنايا عندكم les outils d'automatisation وعندكم Docker. Docker c'est quoi؟ C'est que une application ما تروحش directement تتحط في ال serveur، تتحط في conteneur، وهذاك ال conteneur يولي هو ال standard نتاعكم. واش معناتها؟ معناتها l'application تولي صغيره. اذا راني حاب دوك نشوفوا ندير لكم un exemple، seconde، partage. غادي ناخذ مثال، d'accord. انا باغي lancer un environnement là، c'est un environnement de hébergement web, Linux, Apache, MySQL, le MariaDB directement sur votre système. تما هنا انت واش خاصك؟ خاصك un serveur ت installer فيه Apache، installer فيه MariaDB، وت installer فيه مش عارف انا d'autres outils اللي تقدر تخدم بهم. وهادو من بعد عاد يجي الكود تاعك. Par exemple الناس اللي يخدموا بال CMS يحط par exemple WordPress نتاعو لهنايا، من بعد يخدم ب WordPress. المشكلة الكبيرة راهي لهنا. هنايا معناتها اذا ما كنتش نعرف Linux ما نعرفش ن installer Apache وما نعرفش ن installer وما نعرفش ن configurer هم بيناتهم وتولي حكايه. ثم انا عوض ما ن focaliser على الخدمة نتاعي نقعد نقرا في Linux وحاصل. Alors هنايا خرجت زادوا étape واحدة اخرى لهنايا، d'accord. قال لك هنايا من ال serveur نروحوا لل container، وكل container وش فيه؟ هذا container فيه اباش، واحد فيه MariaDB، وواحد فيه WordPress. هادو كيش تجيبهم؟ ما ت configurer ما فيهم ما والو، دير لهم docker run ولا ça dépend باش راك تخدم ولا Podman، ودير run يجيك serveur Apache واجد م configuré ما خصه والو، قادر غير paramétrer نتايا، تبدل ال port تبدل كذا. La même chose هنايا كي تجي ت lancer تقول له créer la base de données X ب l'utilisateur X بال mot de passe Y ainsi de suite. La même chose pour WordPress. هاد l'opération اللي كانت تدي هنا بالك 2 jours تولي تدي لك 10 minutes هنا. وهنايا رحنا نحكيو passage من لهنا، رانا نحكيو DevOps. شكون اللي خلاك تولي DevOps؟ C'est le container. و les containers راهو كاين دركا Docker. Docker كي تكثر دعوه لازم له orchestration. شفنا البارح كاين l'automation وقلنا l'orchestration. في Docker لازم orchestration. Orchestration يندار Kubernetes le plus utilisé. كاين عند Apache Mesos، كاين بزاف les outils، mais le plus utilisé c'est Kubernetes. Malheureusement هذه information واحدة اخرى، في la version 1.22 تاع Kubernetes Docker n'est plus supporté. Soit تروح تبدل CRI ولا تبدل Podman. CRI Podman، d'accord. En attendant que جماعة Docker يفهموا ريسان. Ça y est، هنايا درك رانا حكينا على un outil اللي خلينا نديرو DevOps en tant que des admins système، d'accord، en tant que admin système. Alors هاد la partie اللي هنايا قادر نزيدها مع Ansible و Docker ولا Ansible Chef و Docker، تولي عندك كل شيء automatisé. الناس في ال collaboration واش معناتها؟ معناتها كي نبديو نحكيو ندخلوا sur un projet لازم نديرو un outil de communication بيناتنا. قلت لكم actuellement اذا عندكم des trucs simples، c'est des projets simples، Trello تاع Atlassian هو السهل. اذا عندك حاجة plus ou moins compliquée Slack. اذا عندك حاجة وين حاب même تجيري فيها gestion de projet et tout تروح ل Jira، d'accord، n'est pas mentionné لهنايا، تروحوا ل Jira. Ça y est، دروك عندكم côté sécurité تاني ça dépend باش غادي تخدم، d'accord، كل حاجة وراح يخدم فيها. هاي information عند ناصر déjà، يقول لك دروك Visual Studio Team Foundation is now called Azure DevOps. راك تشوف déjà الاسم يخلعوك به Azure DevOps، alors que كاين مسكين اللي يعرفوا اصلا، يعرف Visual Studio يخدم به وكل شيء، بصح كي يسمع Azure DevOps c'est bon السيد يتخلع ويقعد هكذا، قال انا c'est bon فاتني ال car، alors que هو تيدي toujours. هنايا côté log ثاني عندكم الرام تاع les outils، d'accord. Alors انت ça dépend دروك انت en tant qu'admin système واش لازم au moins Git، Ansible، Docker، هادو لازم تكون تعرف، Nagios ولا Zabbix. وتعرف ت communiquer que ce soit ب Trello ولا Slack ولا en utilisant un outil de communication, puisque ال mail يولي difficile la traçabilité تاعو، وهنايا تولي الحكاية كبيره. تسمى دروك نعاودو نديرو un récap. Est-ce que وصلتكم l'information؟ Est-ce que كاينه كلمة ingénieur DevOps كي شفنا هكا؟ Est-ce que كاينه هذه الكلمه؟ هاد le poste واش فيه؟ انت كي تقول admin système، admin système وصعيبه. واش admin système؟ Linux، Windows، بصح باينة يا Windows يا Linux، ما كانش ثالثهما، زوج برك. بصح كي تقول لي admin ingénieur DevOps، DevOps تاع واش اصلا؟ انت واش من domaine راك تحكي فيه؟ راك تحكي في ال côté dev ولا في côté ops؟ واذا عندك quality assurance، est-ce que راك تحكي على quality assurance ولا راك تحكي على ال dev ولا راك تحكي على operation؟ تما نتايا ال road map نتاعك انت en tant que admin système، اضعف الايمان يكون عندك un langage de scripting كيما Python ولا Bash تكون ت maîtriser. كي نقولوا ت maîtriser، تفهم، ماشي expert، ما يغلطوكمش. شوف، تعلم قد ما تعلمت، كيما تحطوك شو تخدم تقعد zéro. تكذبش على روحك، التعلام الحقيقي يجيب l'expérience. قادر صوالح تشوفهم في ال terrain تفوت حياتك وانت تقرا ما تشوفهمش، وكاين des صوالح اللي في ال terrain des experts حلوا فيهم فهمهم، alors حلوهم الناس fraîches عادة جايين جدد، لاخاطش مازال راسه خفيف. غير باش ديروا في بالكم باللي واحد كي يحكي des fois يقول لك انا واش نقرا باش نلقى خدمه، ما تقدرش تجاوبه. هذا واش نقول له؟ قرا في هذا، واش تقول له؟ قرا في هذا باش تلقى خدمه. هنا le problème. دوك نرجعوا la question تاعك LTS. Alors شوف انت واش راك راح en tant que admin système، نوليو Python ولا Bash راك غايه، Git باش gérer versionning تاع les fichiers de configuration تاعك، les scripts نتاعك et tout. اذا راك حاب يكون عندك déploiement وال management تاعك، لا لازم يكون عندك outil d'automatisation ت maîtriser واحد، soit Ansible، Chef، Puppet. Le plus simple c'est Ansible، d'accord؟ اللي باغي يبدي من ال zéro c'est Ansible، نصيحة من عندي. و les conteneurs au moins تعرف، واحد اللي يعرف Docker ساهل يخدم Podman، ما عندهاش مشكل. تسمى واحد ما يخافش يقول لك انا تعلمت Docker ودوكا غادي يحبسو، c'est le même principe. الفرق بيناتهم Docker عنده ال engine تاعو يدور على service، وكان يطيح هذاك ال service كاع les conteneurs تاعك كلهم ماشي accessibles. بصح Podman داخل في ال noyau، تما باش يطيح لازم كاع la machine تطيح، كاع ال noyau يطيح. Nagios ثاني ساهل، ماشي حاجه. كي نقول لكم ساهل الواحد يبدي، بصح كي تكون في des scénarios compliqués تما تبدي l'expertise تاعك تزيد. اليوم تزيد تحوس، تروح لجوجل، تزيد تسقسي الناس يعرفوا، بشوية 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 la pile تاعك هذيك في ال connaissances تزيد. نوليو دروك la question تاع LTS. قال لك les outils نتاع مثلا نتاع ال test، نتاع déploiement كيما Jenkins ولوك هادو، est-ce que نديروهم des serveurs وحدهم بعاد على ال prod؟ هادي sûr، dans un environnement كاش يديروا الناس هنا؟ Normalement نتايا عندك، دوك ن schématiser لكم هادي باش تفهموا بها مليح. Alors نجيو هنا ن schématiser. هي normalement dans un data center كبير، d'accord؟ عندكم trois environnements minimum: l'environnement de développement, ça y est, l'environnement de test, l'environnement de production. صحيح. Alors la production، باش نجاوبوا على جينكينز فاش يكون بحاجه، كي توصل لهنايا déjà في ال test راهي واصله، ما يوصلش كود، توصل لل release، كما نقولوا توصل exécutable. صحيح. هذا ال exécutable من بعد اللي ولا RPM اللي كي يتاكدوا منه يفوت لل prod. Déjà ال prod عندهم accès من برا ولا هما ياكسيديو برا، بصح هذا هكذا ما كانش. Déjà ال passage منا لهنايا، هنا وين غادي يصرى عندك ال développement ويصرى عندك ال build. صاي، يصرى عندك ال build ويصرى عندك le test initial، le test unitaire عندك. من بعد هاد les outils يخرجوا لك automatiquement un RPM. هذاك le RPM يتيست لهنايا à travers des outils de test. Maintenant اذا utilisé test Jenkins، غادي يكون عندك جينكينز هنا ويكون عندك هنا في les deux environnements. ما تلقاهش هنايا، مستحيل مستحيل تلقاه هنايا. هنا تلقى l'application وحدها، base de données prod، application back-end ولا front-end ولا زعما ما تقدرش تلقى un outil. هاد les outils اللي شفناهم دروك تاع DevOps تلقاه لهنايا. هنايا même la machine تاع l'automatisation تكون لهنايا، Ansible par exemple، اللي بعيدة على l'extérieur، وهي تاتاكي les serveurs منها، وهي نفسها اللي تاتاكي هذا، وهي نفسها اللي تاتاكي هذا. تما جاية comme si هذه جاية في un environnement وحده. هذا c'est l'environnement de management. C'est bon RTS، وصل ال message ولا نعاود؟ صح. Est-ce que vous avez d'autres questions؟ Alors نتايا اذا راك تخدم في ال développement، les outils نتاعك نتاع ال développement راهم باينين. شوف، test unitaire يندار، قاعدين يندار بجانكينز في ال développement، puisque غادي ديروا حاجة في بالكم. كم انا مانيش بالك قادر نهضر هضره شوية خارجه، بالك سمع ال développement يصحوا لي. انا واش نعرف دروك، تدير نشوف الناس كي يخدموا بكري، كانوا يديفلوبيو ديفلوبيو ديفلوبيو ومن بعد يديروا ال test، كي يكملوا يديروا ال test. دروك راهو développement basé على les tests، c'est-à-dire يتيستيو au fur et à mesure باش ما يقعدوش يخدموا الخدمة deux fois. تيستي انت unité صغيره، ماشي كيما تيستي bloc. تما جينكيز تلقاه côté développement carrément، تما un développeur لازم يعرف. انا هذه l'information اللي نعرفها، c'est-à-dire بالك عندي idée générale، بصح بالك جماعة اللي يخدموا développement هنا يصحونا. انا je suis orienté beaucoup plus opération، مانيش développement. C'est bon رانيا؟ D'autres questions؟ ايه، lancer les tests ناصر، lancer les tests، بارك الله فيك، lancer des tests unitaires. قلت لكم كاين un paradigme actuellement في ال développement يسموه TDD، TDD، test driven development، عفسه كيما هكذا. انا نقرا بزاف هاد les articles، نقراهم من باب test driven development. بارك الله فيك ناصر. نقراهم من باب الثقافه، انا مانيش développeur، بصح انا تبان لي انا en tant que admin système ولا en tant que responsable solution et tout، ما تعرفش هاد الصوالح، c'est anormal. ما راحش ندير des tests، بصح au moins نهار اللي يهضر معايا السيد اللي développer نعرف اش راه يهضر، باش تنحيو من ريسانكم انك تكون ciblé بحاجه، نعرف غير هذيك الحاجه، من غيرها ما نزيدش نقرا، impossible. يتلقى. LTS oui développيت. بالك راه حاضر معنا فؤاد، حاج فؤاد، ذكر ربي بخير، شهاب. Développينا من وقت الغفله وكنا ن développer، كنا نحبوا ال développement، c'est vraiment كنا نحبوا ال développement. ما كان لا انترنت لا والو، كنا نديرو des trucs incroyables. ماشي نقول لك باللي احنا forts ولا mais كنت نقول لك انا كانت كاينه une volonté باش الناس. نتوما الله يبارك دروك راه كاين les outils، راكم طيروا 100 في الساعه، mais انا ال développement حبست en 2001 ولا 2001 ولا 2002، هذه 20 عام ملي حبست développement. كاين بالك اللي راهو معايا هنايا، mais حبست انا ال développement كان عاد مازال. زيدو، est-ce que vous avez des questions؟ خاطر كنت تشوفوا هاد les outils كاع اللي راهم لهنايا، انا مثلا ما نعرفهمش كامل. بالك جماعة اللي دير لي كل واحد في ال domaine تاعه يعرف صوالح ما اكثر منهم. تشوف هذه هذا جبل هنايا وماهوش كاملين. هذه c'est l'image ماهيش full، ماهوش كاع هادو les programmes les plus réputés، ماهوش كاع les programmes. ناصر، remarque très très importante. D'ailleurs انا نخدم sur un outil في هاد ال domaine، d'accord. انا مثلا ن déployer لك un PaaS à base de OpenShift، انت en tant que développeur ما دير فيه والو، la chaîne تدخل وحدها، نعطيك l'accès غير لقيت والشيء الاخر كاع يندير وحده. لازم غير l'équipe اللي تخدم ت configurer bien la plateforme، يدخل منا Git، يخرج كود من Git، يخرج من الجهة الاخرى application. دير هذه عطيتك في حاجة on-premise. في ال cloud اكثر واكثر، c'est-à-dire انت كي تروح تخدم في جوجل ولا تروح في Azure ولا اذا راك رايح développer تماك، surtout développement centric tools نتاعهم، تولي développement jeu d'enfant. تسمى الحكاية الكبيرة تولي ماهوش اصلا كاش déployer ولا كاش tester ولا كاش développer. كي développer حاجه، ونزيدك actuellement un développeur ما يعرفش هو microservice راهو à côté de la plaque. هذا على حساب الناس اللي يعرفوا، c'est-à-dire دروك microservice راهو la base نتاع كلش. هذا كي تروح l'outil de كي تروح عند امازون ولا تروح مثلا عند جوجل ولا عند Azure ولا كاين des outils واجدين، la chaîne واجده، la chaîne تقدر تقول la chaîne DevOps واجده. تما انت ما اي حاجة تحبها غير تروح تديها. تما même côté configuration ما غادي دير والو. انت les librairies واجدين، كلشي واجد، يسهلوا الناس باش يروحوا le but. بصح اذا كنت développeur من اللي يتفلسفوا، هذوك اللي يحبوا يديروا كل شيء وحدهم وكذا، انت ال cloud ما ينفعلكش. ولا une société اللي تخدم obligatoirement on-premise، ما تقدرش دير des outils تاعها في ال cloud. تسمى هذه ثاني حكاية واحدة اخرى. بالك utiliserيو ال cloud غير في storage، غير في stockage، backup en type objet déjà، ما يحطوش en file system. هذه نتاع storage ان شاء الله بالك السمانه الجاية ولا عاود غادي ندير تاني petite conférence كيما هكا على storage، وغادي نحكي فيها على technologie utilisée بزاف que je maîtrise انا déjà، نخدم بها، Ceph، d'accord، Ceph. وتشوفوا نحكيو بصفة عامة على stockage، ونشوفوا في التالي ساف علاش il est réputé actuellement وعلاش راهم. OK. Est-ce que vous avez d'autres questions؟ Alors ودروك الناس اللي حابة vraiment تتبع تقرا la culture DevOps، انا ننصحكم تقراو هذا الكتاب. D'accord. Pour le télécharger, راني déjà رفعته. Il faut scanner le code. D'accord. Scanner le code. وتقدروا تيليشارجيوه. C'est un livre هذا de culture. ما تحوسوش, c'est pas un livre تاع 2020 ولا, c'est un livre تاع 2015 مليح بزاف, c'est-à-dire واحد يفهم يدي ال best practices, الناس كاش تخدم في les grands projets, كاش تريزوني d'une façon correcte. وبالك ما يعجبكوش نتوما, puisque pas forcément حاجه اللي عجبتني انا تعجبكم نتوما, mais c'est هذا كتاب, c'est une référence في ال DevOps. D'ailleurs, Jennifer Davis هذا اللي خدمو داهيه في développement côté open source. Deuxième ما نعرفوش بزاف, Ryan Daniel, mais هذاك معروف, c'est-à-dire surtout في ال domaine تاعنا. انا شويه orienté open source, c'est-à-dire نعرف ما نعرفوش هو, mais نسمع عليه بزاف, c'est-à-dire الناس تحكي عليه بزاف. Est-ce que vous avez des questions? Alors, en tous les cas, même si vous n'avez pas de questions actuellement, أنا درك ici إن شاء الله نرفعها هذه ثاني, la conférence تاع البارح راهي déjà en ligne. درك نرفع هذه ال deuxième conférence وحطوا les questions تاعكم تماك, وبالك ان شاء الله باش نستفادوا كامل, انا نستفاد وانتم تستفادوا, ونزيدوا الايامات الجايين نزيدوا ان شاء الله نشوفوا كل خطره ونديروا فيها موضوع اللي هكذا نشيخوا فيه, نتبادلوا فيه المعلومات بيناتنا ان شاء الله على ربي. OK, alors بارك الله فيكم و à la prochaine.